Le camembert, il est bon. الو. الو. قوم على حيلك. قبل كل شيء التحية لجونجو فرنسا، الشيء اللي قدمته ما عندنا كلام نقوله لكم إلا نقول لكم شكرا، وده واجب وطني من المفترض من أي مواطن سوداني يكون عنده وطنية أو خيرة لبلده. عندي رسالة دار نقدمها لطارق بروفا. يا طارق بروفا اتكلم تاني في أي جونجو بس إلا جونجو فرنسا، لأنه الشيء اللي قدمه جونجو فرنسا خليه بالنية بس. ثم تاني عندنا نتكلم لكم عن سبب كراهية الشعب السوداني لقوة حرية التغيير بتسميته الأخير تنسيقية التقدم الديمقراطي. انتوا عارفين أي زول بيدعن ربنا سبحانه وتعالى في خصوصياته هذا النتيجة اللي شفتوه في باريس، وده ما أول مرة. قبل كده في واحد اتفضح لنا في مصر، وكمية منهم اتفضحوا مثلا في أثيوبيا واتفضحوا داخل السودان. ده ما علينا بو. أي زول بيدعن ربنا سبحانه وتعالى في خصوصياته أو كمان بيظلم الناس أو بيضحك على قبول الناس هذا النتيجة كده. وتاني أدبر لكم يا جونجو فرنسا التحية لكم. وقبل ما تطلعوا من الفيديو ده صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. بيس.